بعنوان درة على جبين الوطن. لما الرصاص قال للمطر هقوم بدورك يا مطر، قال الشهيد احميني يابا من الخطر، ابعد كلاب اسرائيل عن ضي القمر، شايف يا ابويا بعيني قبر بيتحفر، احميني يابا وامني، ابنك انا وبتحبني، خلفتني وفرحت بيا وشلتني، احميني يابا من الخطر، احميك بعمري يا ضي عمري، ومطلبي تخوني انا وسيب الصبي، صراخي ضايع في الفضا، صوت الرصاص قتل الرجا، مش سامع صوتي الا انا، والرصاص نازل مطر عامل خطر، تخوني انا وسيب الصبي، خلاص يا ابويا ما تحمينيش، اسكت يا ابويا ما تتعبنيش، اوصيك يا ابويا بالوطن، مفيش تنازل عند الامل، وما تتنازلش عن دمنا، ده حلمنا وده حقنا، انا رايح لرب العلا، رب الحق وربي انا، وحق الخير والجمال، رايح لرب بيرحم الاطفال، بعيد عن نار الكلاب ودم ورصاص وعذاب، خلاص يا ابويا ما تحمينيش، اسكت يا ابويا ما تبعدنيش، رايح يا ابويا للمسيح، رايح اداوي هناك جريح، رايح لخاتم المرسلين، رايح لكل الانبياء المنزلين، رايح مع اطفال الحجر، رايح لمن ماتوا في بحر البقر. مات الولد بالتخو مين؟ مات الولد يا ملعونين، في الصبح مين يضحك لمين؟ في الدنيا مين يحضني مين؟ وانا لما اموت هيشيلني مين؟ مات الولد بالتخو مين؟ فين الشرع وفين الدين؟ يحمي رصاص المجرمين، فين المجالس فين الامين؟ مات الولد بالطخ مين؟ هو ده طبع الجبان طول السنين، هو ده طبع الصهاينة الملعونين، ضربوا الرصاص على الاطفال الصغيرين، ضاع الضنا، ومين يقول القدس